من عاصمة الشعراء إلى عاصمة القلوب. تحية من هنا نرسلها إلى كل أخواننا في أنحاء العالم. طبعاً سبحانه وتعالى يقول في سورة الإسراء كما نعلم، استعيذ بالله، سبحان الذي أسرى بعبده ليلاً من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. على حسب الآية سبحانه وتعالى يحدد الأماكن الذي يوجد فيها القدس أراضي مباركة، وسبحانه وتعالى جعل حولها مباركة، لذلك هو اللي يحدد الأماكن المباركة. الإنسان ليس له استطاعة في تحديد أي مكان، لذلك سبحانه وتعالى حينما يقول في سورة البقرة عن الصفا والمروة إن الصفا والمروة من شعائر الله، هو سبحانه وتعالى هو الذي يجعلها شعائر. الإنسان ليس له أي استطاعة، أي أمر في هذا الموضوع، لذلك إذا سبحانه وتعالى حدد موضوع أنه مبارك، الذين يؤمنون بالله سيفتدوا بأرواحهم وبكل قواتهم ليحافظوا على الأماكن المباركة. هذا أمر من الله تعالى لكل المؤمنين، هذا طلب من سبحانه وتعالى. لذلك نحن حينما ندعو ونقول يا رب انصرنا على القوم الكافرين وغيرهم، بس ولكن ننسى غالبا أن إذا أردنا أو طلبنا من سبحانه وتعالى أن ينصرنا، يجب علينا في البداية أن نحن ننصره. أنبهكم على هذه، يجب علينا أن نحن ننصره، لأنه سبحانه وتعالى في سورة محمد ينبهنا ويقول يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ليست مباراة لكم ومزارا، فالحزن مثل الجرح لا يتوارى. أمي وتخنقني العبارة ليتني ليت تسلبني هناك قرارا، حتى الظلام خذي ضلوعي شمعة والقلب يا أم الرجال دثارا. حتى الظلام خذي ضلوعي شمعة والقلب يا أم الرجال دثارا، وخذي بنفسجة الحروف الزيت للوطن الذي في القهر ليس يجارى. يا ليل يا ليل يا ليل يا ثوب الردخجل مرة، يا ليل يا ثوب الردخجل مرة، واهطل على المستضعفين نهارا. يا ليل يا ثوب الردى، يا ليل يا ثوب الردخجل مرة، واهطل على المستضعفين نهارا. يا خوف يا جزار حارتنا انسحب، يا خوف يا جزار حارتنا انسحب، ودع الزهور تعانق المزمار. أمي وصبرك غزتان وحسرتي أن الحنين يؤذني استنفارا. أني وإن ركض الزمان بجبهتي ما زلت أسأل كيف حالك صار. أمي وصبرك غزتان وحسرتي أن الحنين يؤذني استنفارا. أني وإن ركض الزمان بجبهتي ما زلت أسأل كيف حالك صار. همسا تعاتبني متى سأراك والموت الزؤام يزورنا أطوارا. قبري هنا
قبري هنا فإن اشتهيت لقاءنا زرنا وإن لمحا فنحن غيارا. قبري هنا فإن اشتهيت لقاءنا زرنا وإن لمحا فنحن غيارا. لا نترك الجرح المسال، لا نترك الحق المتاح، لا نترك الأرض الحرام، لا نترك الجرح الكبير. عنادنا لا يستكين ويهزم الإعصار. لي غزة الأعلون والشهداء من صعدوا سماء دعائها أقمارا. لي دمعتان تقول، لي دمعتان لبنت أختك هاهنا وحفيدة في الغرب تنشئ دارا. لي دمعتان لبنت أختك هاهنا، لي دمعتان لبنت أختك هاهنا وحفيدة، وحفيدة في الغرب تنشئ دارا. يا عين أمك، يا عين أمك، غزة العظمى اكتوت لكنها لا تعرف الأعذار. جدران غزة كلها شهداء يا ولدي، جدران غزة كلها شهداء يا ولدي، وصرختها تميزوا نارا. دع وعدك المجهول، دع وعدك المجهول، ربك من قضى ألا يكون كمثلنا أحرارا. دع وعدك المجهول، ربك من قضى ألا يكون كمثلنا أحرارا. هذا زمان الغاضبين فكن له ندا يموت وليس يلبس عارا. ودع البكاء وخل دمعك جمرة بالحق تمحق فاجرا كفارا. نحن الكرام لنا الكرامة كلها، تقضي الرجولة أن نموت كبارا. لا تقضي الرجولة أن نعيش كبارا. أصل هنا الحسن لا فرع وتقليد، إن شئت فاسأل يجبك الثغر والجيد. ترتيلة من شذى التاريخ عابقة، ثغر الزمان سباه فيك ترديد. مهد الرسالات أرض طاب مسكنها، تاريخها مثل ضوء الشمس مشهود. القدس شمس هدى كل العصور، وفي سما رباها لواء الحق معقود. مسرى النبي ولقيا الأنبياء بها، سر اللقاء وفحوى الجمع مقصود. صونا لعزتها الفاروق حررها، فعن حماها أيا أحفاده ذودوا. لن يسكت الحق في الأقصى تردده تلك المآذن والترديد توحيد. لقد تسامت مع الأيام عزتها، كأنها جوهر في الأرض مفقود. 50 عاما ذئاب الغدر تنهشها، وكم تحالف عربيد ورعديد. لم يبق مكر بأهل الزيغ قاطبة ما نال منها، وهل يهتز صنديد. مهما تطاول أهل الحقد أو مكروا، فكل بغي على الباغين مردود. لن ترجع القدس أقوال جرت خطبا، لا لن يحررها نوح وتعديد. في الناس قوم كرام لا انقطاع لهم، لم يثنهم عن سبيل الحق تهديد. وهم بأكناف بيت المقدس اجتمعوا، الدين يجمعهم والحب والجود. إني أتوق إلى لقياك ذات ضحى، والقلب منك بقرب الوصل موعود. عندي من الشوق ما لو جئت أحمله إليك يا قدس لست هواك تغريد. شد الرحال لها يا أمة رقدت لنهج أمتكم، لنهج أبطالكم. يا إخوتي عودوا، ردوا لها أملا في طرد من أسروا ذاك الجمال لفيف الذل مطرود. تبكي الحجارة فيها وهي قائلة لن يستقيم بأرض القدس تهويد. شكرا. شعب يباد، شعبي يباد، وهذا القلب ينفطر.
من هول ما ضاق منه السمع والبصر. الجو يمطر نيرانا مدمرة، والموت سيل فلا يبقي ولا يذر. أين العروبة؟ هل ماتت حميتها؟ أين العروش بثوب العهر تستتر؟ والمسلمون متى تصطف خيلهم في ساحة المجد؟ أسد القدس تنتظر. أعداؤهم من بني صهيون يدعمهم، أعداؤهم من بني صهيون يدعمهم. أهل التمدن كم عاثوا وكم غدروا. أشتاتهم من جحور الأرض قد جمعت، والقدس تلفظهم، والناس والحجر. أشتاتهم من جحور الأرض قد جمعت، والقدس تلفظهم، والناس والحجر. أهل المجازر والإجرام في دمهم. لم يسلم الزرع والأحجار والبشر. يا أمة العرب والإسلام، لا تهنوا، فالحق في حد سيف حظه الظفر. يا أهل غزة، والهيجاء تعرفكم، يا أهل غزة والهيجاء تعرفكم. يا تاج عز وأمجاد لكم قدر، لكم دعائي وإن الله ناصركم. فالحق منتصر والشر مندحر، والقاعدون لهم عار يتوجهم، والقاعدون لهم عار يتوجهم. ذيل العدو على أعتابه خفر. كنا في تدمر نعاني وتسيل دماؤنا، فكان الصبر والتصبر هو ديدننا. فقلت فيها: أقسمت أن أتبسم مهما عدوي أجرما، والشوك غاص بأرجلي أو جر عوني العلقما. مهما المشانق علقت والأرض تبكي والسماء، أقسمت أن أتبسم. دربي إلى العلياء يسمو في دجى خطب طمى، أنا بالعقيدة مارد جبار لا يخشى الدمى. ولنصر دين الله أمضي، لا ولن أستسلم، أقسمت أن أتبسم. سأظل أنطق بالهدى والحق، لن أتلعثما، حتى ولو عزلوا وقالوا حكمة أن تكتما. وليخسئ الكفر البغيض وكلما هب ارتمى، أقسمت أن أتبسما. خلف النبي وصحبه متبصرا أحمي الحمى، بالصبر والإخلاص لي درع وسيف قد سما.
ودعائي الملهوف نبل قد أصاب إذا رمى أقسمت أن أتبسما. جزاكم الله خيرا، شكرا، السلام عليكم. تقدموا واغضب، نحن البطاء ونحن الأرض والسكن، ونحن من يحتفي في مجده الزمن. قل للطغاة غدا ترمى بمزبلة أقدار حكم، ويرمى الوهم والعفن. هنا الإباء، هنا أرض الرجال، هنا كل الماثر فيما قالت اللسن. فلينحن الكلب ولتخسع عصابته، لنا البلاد، لنا التاريخ والوطن. قل للوضيع بأن معشر أنف تجلو عزائمنا ما اشتدت المحن. عهد علينا، عهد علينا، سنمضي نحو عزتنا، لا نسأل النفس في حسبانها الثمن. إنا عقدنا بكل العزم رايتنا، إما بقمة مجد أو هي الكفن. إنا عقدنا بكل العزم رايتنا، إما بقمة مجد أو هي الكفن. ندري بأن بلاء عابرا قدر، وأن خاتمة الملعون ما لعن. وتلك دورة تاريخ وعبرته، ما أغفل الألمعي النابه الفطن. لكن كلبا بحقد الفرس معتقد، وفاته عبرة التاريخ والسنن. بأن خاتمة الأحقاد، بأن خاتمة الأحقاد كارثة. هل فاز يوما حقود سادر وثن؟ أحيوا العزيمة جياشا بها غضب. تقدموا واغضبوا، لا عاش من وهنوا. غدا نحطمهم تحطيم قاضية، فلا مجوس ولا كلب ولا نتن. اسمحوا لي بتحية المساء لهذا الذي لا يقبل الانحناء، قانعا يرفض أقنعة العصر، يمتطي صوته برهة ثم يرتدي موته للأبد. سأقرأ قصيدة واحدة بعنوان مرثية المدن النائمة. بدأ الألم، بدأ الألم، سقط القلم وتجمع الحزن الأشم في السنبلة. ما المسألة؟ كان النهار يدافع الشمس الكثيرة، عندما رأس تدحرج باتجاه المدرسة، ويدان تجتاحان أبنية الصديد، وتذيب في دمها أفالين الحديد. في كل درب زفرة، في كل ركن صرخة، في كل بيت جثة، في كل أغنية شهيد. ومدينتي جلست تداعب حلمها متثائبة، جبل من الآهات تحمله على أكتافها متثاخلة. أغفت على وهن يراودها الأمل، حلمت بأمن رضيعها، حلمت ومل الحلم من حلم يرافقه الكسل. دقت طبول الحرب في وجه المدينة فاستفاقت ميتة. يا أمة نامت على آلامها، حتى نمت كل الطحالب فوق عينيها وما اهتزت لأضعها الجفون. ما المسألة؟ صعد الألم وتجمع الموت الخضم في حنظلة. ما المسألة؟ طرق تفتش عن مسالك أهلها، دور يحاصرها الرصاص، وتفسخت حلم النساء شريدة من ذعرها، والطفل يبحث خائفا عن مرضعة. لمن النهوض تكدست؟ ولمن إذن هذه الحلم؟ من يسحب الأذاء من سيقانها حتى يعانقها الحليب؟ من يستجيب إلا المعنى حنظلة؟ كل الدروب مليئة بالقمل إلا دربه، ومدجج عقل الضفادع أسلحة. كل الشوارع مقفلة، والمقصلة تمتد للأفكار من باب الظنون.
في كل رحم جثة قف سيدي واقرأ بقايا المرحلة. من ثقب هذا الكون قد بدأ النزيف سيلا تدفق غاضبا في حنظلة، ما همه لو عاد نجما حافيا وجع الطريق، لا شيء يوقفه ولا مد الحريق. ويحنظلة يا حمزة الآلام كنت مسالما، وغدوت شعلة أمة لا تستكين، وغدوت باقة ياسمين. سنظل نذكر ما حدث، قد كان شمر كي يداعب حلمه، فتساقطت حمم القنابل وابلة، خرج الجنين مقاتلا بدم تبارك نسله، وتركتموه بلا سلاح، سقط القلم، كل القصائد ليس تنفعه ولا هذه الهمم. يا شاعرا كتب القصيدة ثم أغفى برهة فوق الحرير يفتكر، لا تعتذر، آن الأوان لننفجر، آن الأوان ليزدهر تشريننا بصراخ درة أو أبيه، آن الأوان لنغربل التاريخ عن غدنا ونختصر المراحل، لتكن شجاعتنا على حجم المقاصل. كم مرة ثقبت طغاة سمونا، وتبسم الرجل المنافق في هياكلنا المجامل، لا تبكي يا أم المناضل، إننا سنجمع اللحم المبعثر في الفضاء، وسنرصف اللحن المناسب والنشيد، ونسمي من يقضي شهيد، ولسوف نبدأ في الغناء ونعيد ترديد الشعار، كأننا حجر بأننا عائدون. ما نحن إلا أمة سرحت وراء مليكها دهرا وأسقت صوته ماء الخلود، مدن تنافق من غباوتها ويفزعها النهيق، مدن تنافق من غباوتها ويفزعها النعيق، والطفل وحده، والطفل وحده، والطفل يسكن وحده الموت الصديق. كم ثورة يلزم يا سيدي الأعجم، كم ثورة يلزم يا سيدي الأعجم، كم معجما للصوت يلزمكم، وكم مرسم، كم شاعرا ملهم، كم خنجرا كي يستوي آذارنا ويعود فينا ماجد أو درة أو حنظلة. بدأ الألم، سقط القلم، وتجمع الحزن الأشم في السنبلة، ما المسألة؟ قف سيدي واقرأ بقايا المرحلة. هي خطوة حتى اقتحمنا كل أسوار الصخور، فجلال صرخة درة نسفت طواحير الفجور، هي برهة حتى غدونا غابة تجتاح كل سدودها وتوزع الأشجار بين البائسين. من معبد الظلم انتشرنا أوبئة، ونفضنا عن أهدابنا وجع السنين، للموت أغنية ويتقنها سرير الثائرين. ممتدة أحزان صمتي، ممتدة الأحزان صمتي، من شؤون الخبز والشعب الضرير حتى انكسار جيوشنا، وعلى الضفاف عفونة متراكمة، كيف الخلاص؟ ما كان في كفي سوى القلم الأجير، ما أتفه الإنسان حين تعوقه لغة الرصاص. خجل أنا، خجل وما عندي سوى بعض الكلام على رصيف الأغنيات، ما بين بيتي والطريق عشون مشنقة ونرجسة وكابوس عتيق، باعوا الرصيف لدفة أخرى وأوقد حقدهم في كل أجنحة الحريق، سرقوا الضياء فكيف أعبر في الليالي المدلجات إلى الصديق، سرقوا الضياء فكيف أعبر في الليالي المدلجات إلى الصديق، ذبحوا السماء بطولهم وتكدسوا مثل النمال على الدروب، فكيف أعبر، كيف تعبر، كيف نعبر يا بطل. يا شاعري لا تنتظر، سدد سلاحك بالمدافع والأظافر والعلم، سدد رصاصك بالقلم، قف صامدا، حطم نواقيس الخطر، كن دائما، كن مرة، كن مرة درع البشر، واشتم بقايا هيئة لا تلتزم بوعودها، اشتم فتاة ذكورة لا تشتعل لذبولها، أرجم خصال الصهينة، أرجم خصال الأمركة، أرجم خصال المملكة، وابصق على كرسي سلالتها التي لا تعترف بسقوطها، انسف جدار الخوف من أعصابنا، للموت أغنية ويتقنها بنوها الثائرون. يا سادة الطغيان إنا صامدون، لا تحفروا قبر المسيح فلم يمت، في كل مصلوب ستطوى مرحلة، فلقد تعلمنا الجلد، لا موت في هذا البلد. يا سادة أوباش، يا سادة الأوباش إنا قادمون، فغدا سينهال الدم العربي فوق رؤوسكم، وسترجمون، سترجمون، سترجمون.
إلى أرواح شهداء غزة، ولأجل غزة أرتدي حزناً أنيقاً، أغرس الأشواك في حلق اللغات وأرتمي كذبالة العمر المسافر للفجيعة حين ترتج الملامح في رداء الشمس. يا أيها الطفل المكلل بالحصى، يا أيها الطفل المكلل بالحصى، زادت بك الأيام كي تبقى لدامعة المسافة تعلن الأوجاع في رمس وأمس. يا أنبل الشهداء في كل الجهات، ويا مدار الثأر بين النائمين، ويا مدار الثأر بين النائمين على شفا عنب وكأس. نادت دماؤك يوم موئدها، فراودني الفؤاد الغض عن حزني، وعدت خيال روح يحتمي برفات حس. يا وجه غزة في صباح معتم، نسجت لأرضي من دموع الملح أغنية وأمنية مؤججة بعشق حنينها والهمس. في كل موال ذبول، في أوان الفجر بات الانكسار، وفي يقين الموت موت، وفي يقين الموت موت، يمزج الصرخات بالصمت المقيد، علها قبر يحس. أنآ فيخنقني النوى، أنآ فيخنقني النوى، أشكو فيرميني التشكي قرب آهات وبؤس. ثوار نحن، ثوار نحن، وراسخون على المفارق في الفجاج، وبين أرصفة الليالي كالنجيل جذوره حجر الدماء، قد استطالت سوقه رغم اعتمال البتر، لا يدنو إليه بصيص يأس. قصيدة الثانية. شكرا يا حسن. إشراقة غيب، إهداء إلى أمهات الشهداء. في العيد، في العيد أترعت الحياة الحنايا روحها، قالت بملء القلب هيا نحتسي شاي الصباح برفقة الكعك الذي كرمى لعينك، كرمى لعينك يا بني نقشته. ردت على إثر النداء صبية، أماه مهلا بانتظار محمد حتى يؤوب من الصلاة. برقت سماء ظنونها قلقا وراحت تحتري، أبنيتي فلننتظر خيرا عساه. لك يا محمد ماسة أودعتها ليلا براح القلب، أثقلها ارتداد النسمة الحيرة تطوف فلا تميز من ثقوب الوجد ألوان الضنا والآه. ومع الرفاق محمد أضحى المجاهد في ربى أحلامه رجلا تجانبه الطفولة، فاستقام الظهر قبل صلابة الأركان في عمق التوجع والأناه. سبوا وفي آثارهم خطو إلى المأمول، كيما ترتقي، كيما ترتقي إشراقة الغيب المحبب للعلا، ورنت بروح الشوق أعينهم، وهذا الشوق عات في مداه. ذات انتباهة عمر انطلقوا إلى جسر على يمناه إكليل، على يسراه أفراح تعج بها المدائن، تنزوي خلف الغروب وتنتهي في منتهاه. رباه ليس لنا بأسمال الحياة، سنغمض هذه اليسرى ونجعل من يمين الدرب قنديلا، ونجعل من يمين الدرب فانوسا يشير لكل جنات الخلود سناه. صوت دوى، صرح هوى، بشراك يا أم الشهيد، بشراك يا أم الشهيد، يدور كعك العيد في عرس الفتى ويضيء ليلتنا صباه.
وهذه القدس ميعاد الجمال، بها تاج المحاسن والكمال، بها القرآن يتلى كل فجر، وبالعلياء تسمو بالمقالي. وأكثر ما لدي وأكثر ما لدى لغتي خيال، لها قدس وأشعار الليالي، ستحيا دائما وبها سنحيا، فتبا يا أساطير المحال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النوايا المرسلة. من حيث أقبلت النوايا المرسلة شوقا إلى قلب الحزين لتسأله، جاءت إلى تعب يعيش بداخلي، ونهاية الطوفان تعبر أوله. لي خيمة ألفت دموع جراحنا، مستاءة بين الضلوع مزملة. يا أول المنفى وآخر رحلتي، لا قفل يعرفني بأول منزلة. ألم بذاكرة الرجوع يسوقني نحو الديار، ألم بذاكرة الدموع يسوقني نحو الديار، فإلى الحياة البوصلة. صبوا كؤوس الحب هذه ليلتي بجميع آيات الحنين المذهلة، ورذاذ غيمات تسابق أدمعي، تيها هوى عرش الجمال وقبله. فأنا ضحية موطن عشق السما، حملته كف السائرين إلى الولا. أشكو الشجون وما تزال صديقتي، أحيا عليها في الأمان المقبلة. كم شاطر الأقصى دموع قصائدي، فحملت أسئلة العذاب لأكمله. قابيل مات وما يزال طريقه بالموت والأحزان يروي المشكلة. من أيما غرق بعيد ظامئ جاءت إلى مدن الليالي مقفلة، أنا بالحنين أذوب بالقدس التي في كل معترك تزف الأمثلة. موال أغنية بثغر صامت، وعلى الجياع تصيح أحرف مهملة. وموانئي ظلت تخاطب حزنها، لا فجر يأتي والبحار مكبلة. غلقت أبوابي وعشت وحيدة، لكنهم زرعوا ببابي قنبلة. تشرين عاد بكل أحزان الدجى، فنعاه قلبي ثم عاد ليرسله. في آخر المنفى طريق دامع هجرته أفراح اللقاء المقبلة. أشكو هموما خيمت في مهجتي، وغفت على صدر الحنين مؤجلة. ألقيت روحي في كهوف تغربي، والجوع فيها والبيادر سنبلة. أشرعت قلبي كي أضمك لحظة، يا قدس من أبكاك؟ لا قلب له. أقبلت من وطن عشقت سماؤه وهواؤه وترابه، ما أجمله. كل الحكايات الجميلة بحتها، ولكل هذه الأرض روحي مرسلة. كل الحكايات الجميلة بحتها، ولكل هذه الأرض روحي مرسلة. فالقدس تاريخ ودار نبوءة، والقدس أقوام تصوغ المرجلة. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم جميعا. كعادتنا نحن القابعون في العالم الافتراضي، وأثناء مجيئي إليكم كنت أقلب بعض الفيديوهات، فاستوقفني رجل يقول
لطفل فلسطيني يقول له: ماذا تريد أن تكون عندما تكبر؟ فقال له: نحن نموت صغاراً، نحن ما نكبرش، بل يا صغيري أنتم تولدون كباراً، أنتم لا تموتون، نحن الموتى وأنتم الأحياء. نعم، ألم ترى كيف فعل المستبد بإخوانك في سوريا؟ ألم ترى كيف فعل المستبد بإخوانك في ليبيا؟ ألم ترى كيف فعل المستبد بإخوانك في أي بلد عربي يقول: أريد أن أتنفس الحرية؟ نعم، الكل يتكالب علينا، الكل يتكالب على الإنسان العربي عندما يريد أن يقول: إنني أريد أن أحكم ذاتي بذاتي. العالم كله يتكالب علينا. العالم لا يريد اليوم، العالم اليوم لا يريد أن يلغي حزباً ولا أن يقضي على حركة. الحرب اليوم، والعالم اليوم يريد أن يقضي على البيئة الاجتماعية، على البيئة الثقافية التي تنتج المقاومة. كلام نتنياهو كان واضح تماماً: نحن لا نستطيع أن نقضي على هذه الحركة لأنها أيديولوجيا، أيديولوجيا تسيطر على شعب. وكأنه وتقدير كلامه يقول: أنني أريد أن أقضي على هذا الشعب كي لا يكون هناك مقاومة. اليوم هناك حرب تصفية على الحضارة العربية، على الحضارة الفلسطينية، على الحضارة السورية، على كل هذه الحضارات في المشرق العربي. نعم، إن في هذه المناطق لا يصنع، لا يخص باليورانيوم، في هذه المناطق لا يصنع النووي، ولكن في هذه المناطق يصنع الرجال، يصنع أداة التغيير الحضاري والثقافي والاجتماعي، وهنا تكمن الخطورة. والله أخجل أن أتكلم أمام القابعين هناك في فلسطين، والله أخجل أن أتكلم أمام أولئك الذين يصهرهم التاريخ. ولله ضر من قال: أو تظن عندما أحرقتني ورقصت كالشيطان فوق رفاتي، أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي؟ عبثا تحاول، لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم آتي. وشكرا لكم. ألا تكفيكم هذه الآهات والأصوات المعبرة؟ ألا تكفيكم غزة؟ ألا تكفيكم غزة تحرق ألف مرة وألف مرة؟ ألا تكفيكم صيحات الأطفال وقتل البراءة بأبشع صورة؟ ألا تكفيكم أعداد الأرامل واليتامى والجثث على أراضينا منتشرة؟ ألا يكفيكم جبروت العدو وحلفائه على أراضينا منتشرة؟ إلى متى أنتم خائفون؟ إلى متى أنتم صامتون؟ إلى متى إلى متى أنتم مترددون؟ إلى متى أنتم عن الحق ساكتون؟ إلى متى هذا الصمت الرهيب يا أبناء العروبة والدين؟ إلى متى هذا الموقف الغريب يا أبناء البطولة في الميادين؟ إلى متى هذا الخوف المرعب يا أبناء صلاح الدين؟ إلى متى هذا الهلع المريب يا حماة فلسطين؟ أخبار بالمجان. نعم، أخبار بالمجان. زينوا المكان وهيئوا الفرسان، اكتبوا النصر في كل الجدران، وأخيراً
وأخيراً اجتمع العرب وتحدوا العدو الشيطان وقالوا كلمتهم ومنحونا الأمن والأمان. إذن تتبعوا كل التفاصيل، لكن تفاصيل بدون عنوان. ماتت ضمائركم يا أيها العرب، يا قادة الذل لا واسم ولا نسب، عار علينا إذا حكمتم سفها، أما لكم موقف بالعز يحتسب، أرضعتم الذل واستطعمتم خوارا، فغزة اليوم بين النار تلتهب، صراخ غزة لم يبلغ مسامعكم، أحالها حالها موتا ويستلب، أسد علينا ذباب عند أرجلهم، وكالنعاج إذا جاء العدا هربوا، فاليوم يذبح أهل العجل عزتنا ويستبيحون ما شاءوا، من السبب؟ قبحتم من جموع ما لها دمها، وكل ما في يديها للخنا تهبوا. كل الشكر والتقدير إلى الجمعية الدولية للشعراء العرب على هذه التظاهرة، وفاء لأحبابنا وشهدائنا في غزة. قصيدة بعنوان أمة الوهن. لا عذر يرجع من ماتوا فاعتذروا، ولا يرد المنايا العي والحذر، ما للسيوف بغمد الذل خائفة، كأنما النار قد أزرى بها الشرر. ماذا أقول وهذا حال أمتنا، كسر الكرامة فينا ليس ينجبر، فيما السكوت وهل ماتت مروءتكم، ماذا دهاكم فلا قول ولا نظر، أعداؤنا سلبوا منا مهابتنا، والوهن حل بنا والعجز والخور، هذه فلسطين خان القول ناطقتي، من للغزاة وأين العز والظفر، أبناء صهيون خانوا كل معتقد، وأجمعوا أمرهم بالشر وأتمروا، ودنسوا كل موروث يشرفنا، لم يبق من بعده جرم فيغتفروا، أين الرجال الأولى دان الزمان لهم، يا للسيوف التي تفني ولا تذروا، والسابقون بنوا بنيان عزتهم، والضاربون فدا الإسلام إن نصروا، والمفزعون جيوش الظلم إن ذكروا، إن قال صح علي أو أتى عمر. يا غزة الروح، يا وجدي ويا كبدي، والله قلبي لما تلقين ينفطر، من كل ناحية جرح ينز دما، حتى بكى لأساء أحوالك الحجر، وأسأل الحرم القدسي مدكرا، ما للعروبة والحكام قد كفروا، إن لم يكن وازع للدين يوقظهم، فغيرة العرض هل في عرضهم غير، لا نبتغي القول، قوم القول اليوم مندثر، فاليوم حتى كلام البغي ينتشر، واستحكم الوهن إذ أنتم عزائمه، إذ أنتم عمائمه، وولي الأمر من بالخزي قد فطر. صحائف الذل، صحائف الذل في التاريخ أسطرنا، من بعد صرنا وكان العز والظفر، قد جئت أذكر ماضينا وواقعنا وأرتجيه، ولكن الأسى القدر، لا تعجبن فهذا الحال وأسفا، تعمى العيون له والقلب ينفطر، وقدسنا يرتجينا كي نحرره، وغزة بين قصف النار تستعر، وأمة كغثاء السيل واقفة تلفي صهيلا، ولكن كله خور. القصيدة الأخيرة بعنوان سراب الحلم. شابت نواصية وبيضت لها المقل، شابت نواصية وبيضت لها المقل، كأن موتي بدمع العين مرتهن، لا ذقت ما ذقت من همي ومن حزني، أبكي لغزة إذ ترثي لها اليمن، أم أسأل الشام، يا للشام من وجع، فيها يرى الظلم والظلام والفتن، أقول بغداد جاء الحزن فانتحرت، واليوم بالهم والآهات تمتحن، أحسنت ظني ولكن السواد به، أحسنت ظني ولكن السواد به، أصبر القلب قد ضاقت به المدن، تروم روحي وقد غابت مسرتها، أتستريح إذا قد لفها الكفن. ما لي وذا العيش فان كله هزل، أبعد قدسي يرى في العيش مفتتن،
كيف اصطباري وهذا القصف يمطر في أرض الرباط ويفنى الأهل والوطن. قد كان في الحلم لي مهد وكنت له وفي عهد ولكن خانه الوثن. أراه في الحرب موج الموت يسحبه فمن سينجيه؟ لا حصن ولا سفن. اعتدنا للموت واعتدنا منازله في كل يوم صروف الدهر والمحن. باع الزمان مرى في الدهر أجمعها وقد شريت. أتكفي أيها الزمن؟ إني لعمري وما بالحسن مفتتن واليوم بالقتل والآهات نفتتن. هل كان هذا سراب الحلم نقصده؟ لا حظ منه سوى الأوجاع تختزن. لو أن مارد مصباح الحياة أتى لنالني من يديه الموت والكفن. شكراً.